الكوفي من طريقة شهادة المكتب الشاطبي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء. إن هذا لهو الفضل المبين. ولقد آتينا داود وسليمان علما. ما شاء الله. وقال الحمد لله ولقد آتينا داود وسليمان علما. وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده وورث سليمان
فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك أنعمت علي وعلى والدي
فألهمها فجورها وتقواها
فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا قال نبأني العليم الخبير إن